أطلق أطباء أسنان تحذيرا من الشخير، واعتبروه علامة على وجود مشكلة صحية بعضها قد يتعلق بالفم كالرائحة الكريهة مثلا. الأشخاص الذين يشخرون ينامون وأفواههم مفتوحة، وهذا يجفف الفم ويقلل كمية اللعاب، والنتيجة مزيد من البكتيريا، وبالتالي الإصابة بأمراض اللثة وتسوس الأسنان لدرجة تصل لفقدانها. لذا إن كنت تعاني من الشخير عليك فحص أسنانك بانتظام، وحاول حل مشكلة الشخير بأسرع وقت.